عرفتي شنو؟ هو المسرح اللي درتو بالشبيك. انا بديت كنطلع في الكوري، يعني هنا غنقدر ندير الدجاج باش نجمعهم كاملهم. عاد ابخي هاد الارض هادي نبقى نزيد فيها، نزيد فيها ونزيد فيها، كل بلاصة ندير فيها المسرح ديالها. يعني كان خرفان دير خرفان، كاين دجاج دير دجاج. المهم ها هما انا كندير بشوية بشوية، داكشي علاش قديت كنديرو. ها هو المسرح، هذا درت ليه جوج بيبان، هذا الباب الاولاني ها هو. حتى شوية تجي السلعة، مابقاش لي جور عاد غيجي باش نكمل ان شاء الله. انا لا، هذا هو العلو ديالو، كنتسناو غير الكامي ديال الياجور يجي في هاد البلاصة. هذاك واحد الباب اخر باش نديرو لاصق مع الكوري الاخر اللي غيكون قدام، يعني باش الليل كيكون كيخدم لداخل بقى يحل غير باب من باب ويخرج. والباب راه كاين تما. هادي هي الفكرة ديالتي اللي عندي، ايوا نتمنى ان شاء الله يكمل. هاد الحجرة اللي كتشوف من هنا كل غادي تعمر ان شاء الله. هذا باب، هاد الباب درتو باش الا كان غندير كوري اخر هنا لاصق هنا طويل، يجي طويل حتى هو، يعني اللي يكون كيخدم لداخل بلا ما يخرج على برا في الريح والبرد يجي نيشان هنايا. هذا باب اخر، هاد البيبان بجوج كيخرجوا المسرح نيشان. ها هو المسرح ماشي، الشكر داخل في السيما، بنيناها مع السيما. وان شاء الله هنا غادي غنحيد هاد الحجر اللي بقى، وغنقلبوا شوية الارض، غنغرسوها شوية باش الدجاج ولا الخرفان ولا اي حاجة تقدر تخرج تبقى تسرح هنا، ومنها تشمش وترجع بحالها ولا خطر بلا والو. قبل ما نصايبوا السور ديال اللي داير بالارض، ملي نصايبوا ديك الساعة السور، ما كاينش ال risque. الحمد لله. والفكرة الاخرى هي هنا، هذا باب كبير، هذا كبرته بزاف، وهنا غادي يكون عاود كوري واحد اخر. ها هو، ها هو. ربي نتمنى ربي ان شاء الله يوفقني ان شاء الله ونكمل هادشي. الدراري مازال كيخدموا، خص غير تجينا غير الياجور، الرملة كاينه، السيما كاينه في الدار، ونكملوه ان شاء الله. حتى المسرح درتو كبير ماشي صغير. انا هزه البيض بدل ديال العصر، اما ديال الصباح خديتو ديتو، كنخاف كيهرسوه، ديوكا شوية تقال كيبقى يطلعوا فوقو، كيبغيو يخصبوا الدجاجات هما جالسين باش يبيضوا. هما دابا انا قسمت لهم هنا، ها شتي راه كاينين لداخل والهي كان القطيع الاخر. هم بصح ما كيعوموا في الرملة، هما فرقناهم هنايا. إيه راه لداخل وبرا. كت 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 كت. ما كنبقى يشدو الشميش احسن هكا، الاخرين فين كيتشمش. دابا راه النص لداخل ونص برا. يلا خلصوا الكره. هو الا جبتي على شي مرة هذا واخا نزيدو عليه واحد بحال هذاك غير هنا غير في الجنب ديالو يتحط وين حتى لهاد السلك ونشدو على الماس. لازم غير طويل باش ما يفرفرش. كينقزوه. شنو ينقزو مع المدة صافي. عازله نفرقاهم على 4 ديال البلايص اللي عندي حاليا. نقاش كاين اللي كيدابس، كاين اللي مازال صغير، من بعد ان شاء الله. غنقاد لهم البلايص ديالهم، كل واحد غادي نكسب. هذا خصني نحيدو مابقاش الصالح. كت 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 كت. ما شاء الله. يلا هادو ساهلين دغيا غيدخلوا. يلا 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 سير دخلي دخلي سيروا دخل. والله ما بغاو، يعني خصهم القصبة. يلا شتي غادي كتخلعهم. سير تعاوني. اي دخل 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 هكاك الرضا. هنا هاد الفيوم هاد الذكور هادو غادي نحيدهم حتى همايا، كانوا صغار شوية ودخلتهم مع هادو ميدرجوش، ولكن دابا نقدر نعمل ما كنديرهم. هادو بيضوا لي هنا لتحت، يعني هادو بداو كيبيضوا الحمد لله. اي خرج يلا شوية غتاكلوا. يلا باي. صغار كبيرة عليك، فين غادية؟ فين غادية وانت غير صغير؟ فين غادية؟ عرفتي حالتي حاله والله بصح انا معاهم. دخلنا نمشي على الاخر، نمشي على الاخر ان شاء الله. نكملو الكوري ها وداك من مورا كيصايب ان شاء الله، من غيسالي يكون كلشي ناضي. كيت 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 كيت. يلا تمشي تمشي باش نخرجوا الاخرين حتى هما اللي لهيه. كيت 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 كيت. نص هنا ونص لهيه ونص الجهة الاخرى ما بين القصب وداخلين لهيه في البيت الاخرى صحايبيها. كيت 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 كيطلعوا عليهم. ها يلا كولوا كولوا يلا يلا. يلا كول كول يلا. هاديك هادي عندي شحال صعيب. ها نضربك يا الله نضربك. يلا خليهم عليك ياكلوا. يلا بسالة كي داير. ها هو الباس هو هذا عندي. ها شطلر. سير.